السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير وبصحة وبسعادة وفي احسن حال يا رب. طبعا قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. هتلاقي كلمة اشتراك تحت الفيديو باللون الأحمر، دوسي عليها يطلعلك 3 اختيارات. دوسي على كلمة الكل عشان يجيلك إشعار بكل فيديو جديد بنزله بإذن الله. وحشتوني كتير وبحبكم جدا جدا، وأتمنى قناتي تعجبكم، وأتمنى الفيديو يكون خفيف على قلبكم وينور رضاكم بإذن الله. طبعا كده كنا بدأنا يومنا. كنا يا دوبك لسه فطرانين، وقلت ايه اغسل دول. بصراحة كنت مفضية اكل بقى من التلاجة قبلها بيوم بالليل بعد العشاء، مواعينا عشاء. وكنت مفضية حلال من التلاجة، بس بصراحة اليوم ده كنت تعبانة جدا، وفعلا ما قدرتش اعملهم بالليل، فسبتهم بقى كده وقلت اما اصحى الصبح اعملهم. في دوبك صحيت، وقفت غسلتهم قبل طبعا محضر الاكل. وقفت غسلتهم على طول، وبعدين عملنا الغدا بتاعنا النهارده. وطبعا اتمنى طريقتي في الوصفات تعجبكم، وقولوا لي يعني نفسكم في فيديو عبارة عن ايه، وانا باذن الله يعني هعمله لكم. بس انا هنا بقى غسلت المواعين، وعملت بقى حضرت حاجات عشان اعملها للاكل. طبعا هتشوفوا دلوقتي انا كنت هعمل اكل ايه. يا ريت يا جماعه يعني اول ما تشوفوا كده اشعار بالفيديو كده اعملوا لي لايك واعملوا لي كومنت. بفرح قوي والله لما الاقي تعليق كده منكم ولايك، بلاقي مشترك جديد كده يعني في الاشعارات، بتبسط قوي والله. يعني ربنا يديمكم ليا العمر كله يا رب. وافضل معاكم على طول. يعني انا عايزه اقول لكم ان انا غبت فتره في القناه، قعدت فتره كبيره ما نزلش فيديوهات. دي بصراحه عشان انتم ما كنتوش يعني مساعديني في ده، وده بصراحه كان مضايقني جدا. فنفسي تقفوا جنبي في القناه عشان يعني تكبر والناس يعرفوها وتتشاف. بصوا هنا بقى كنت خلصت المواعين وغسلت الازازه. كنت بقى مطلعه كيس قوطه من الفريزر يفك يعني، وده كان ورق عنب. وحطيت بقى حلة على النار، حطيت فيها شوية كمون. قلت يعني هسلقه. وده كان لحمة مفرومة، ودي يا جماعة الصدور دي حلوة جدا، لو لقيتوها في اي مكان يعني جربتوها حلوة جدا هتعجبكم. بصوا هي بتبقى صدور كاملة. انت بقى بتقطعيها بسكينة مشرشرة كده، بس لازم تكون فيها تلج. طبعا هنا سلقت الورق عنب، كانت المية غليت يعني، وحاطة فيها كمون بس. يدوبك بس تقلبتين كده لما لونه يتغير وتطلعيه بقى. قلت بقى اعمل معاكم الروتين الخفيف ده، ان شاء الله يا رب يعجبكم. بس الصدور الثدية دي يا جماعة حلوة جدا، يعني جربوها على ضمانتي ان شاء الله هتعجبكم. هي بتبقى صدر كامل، انت يا دوبك بتطلعيه من الفريزر يعني 10 دقايق في المية، يفك شوية بسيطة، وتقطعيه بسكينة مشرشرة اللي هي سكينة الفينو دي. تقطعيها بقى شرايح كده، يعني الصدر ممكن تقطعيه على 3 شرايح. هو الطبق بيبقى نص كيلو كده، بيبقى حلو قوي يعني. لو لقيتوه في اي سوبر ماركت او اي هايبر هاتوه، حلو جدا، جميل قوي بصراحة، وسعره كمان كويس جدا. بس هنا بقى سلقت الورق العنب. كنت برضو مطلعة بصوا اللحمة المفرومة عشان اوريكم هعمل بيها ايه. بص بقى بقطعها بسكينة مشرشرة كده، بتتقطع بس لازم يكون جواها تلج، لو سبتيها فكت قوي مش هتعرفي تقطعيها. بصوا بقطعها شرايح ازاي بس، وتبليها واقليها بقى بني عادي يعني. واللحمة المفرومة دي هعصجها، شوفوا برضو هعمل بيها ايه. والقوطة دي كنت مطلعاها من الفريزر، حطيتها على النار برضو تفك.
عشان طبعا اعمل بيها خلطة الورق عنب يعني. دي بقى الكبة، هفرم بقى فيها بصل عشان اعمل خلطة الورق عنب. بص بقى الخلطة دي حلوة جدا. تقطعي بصل وتحطي عليه ملح وفلفل اسود وكمون وشوية بهارات مشكلة وشوية قرفة بس. افرميهم بقى حلو كده. بعدين بقى نزليهم في حلة وحط لهم بقى شوية زيت وشوحيهم بقى، يعني حمريهم بس بسيط، ما تخليهاش البصلة تاخد لون يعني. وهنا بقى القوطة إيه كانت بقى فكت من التلج. وهنا بقى فرمت بصل تاني عشان اعصج اللحمة. قطعت معاها قرن فلفل حامي كده، شوية ملح وشوية فلفل اسود. هفرمهم برضو. وده هنا كنت نسيت اقطع فلفل على البصل، فقطعت لها يعني حتة قرن فلفل كده على ايدي مش في الكبة. ولما تشوحوا حطيت لهم القوطة واركنهم. دي بقى خلطة المحشي. وعايزة بقى اقول لكم ان في يعني تكاية كده صغيرة هقول لكم عليها في الاخر، بتنقل المحشي في حاجة تانية يعني، بتبقى تحفة بصراحة. هنا ضفت لها بقى ملح وماجي اللي هو مرق الدجاج. ودي البصلة بتاعت اللحمة فرمتها وحطيت عليها حتة سمنة وشوية زيت واسيبهم برضو يتشوحوا كده تشويحتين. هنا بقى سبت حتة بصلة من البصل اللي انا كنت عاملاه للحمة، حتة كده اللي هتبل بيه الايه البانيه. طلوا ملح وفلفل اسود بس. فهنا حطيت لها بقى شوية بهارات مشكلة وشوية قرفة، بتخلي كده تتبيلة البانيه حلوة جدا وريحتها وطعمها بتبقى حلوة جدا. بصوا اوريكم حطيت ايه دول. شوية زعفران بيخلوا لون البانيه كده اصفر وجميل وليه طعم حلو جدا. لو جربتوا التتبيلة دي هتعملوا بيها على طول بصراحة يعني. بصوا بضاية قلبتها بقى كويس. طبعا انا مسرعه الفيديو عشان الفيديو كان طويل، فانا سرعته عشان ميبقاش طويل عليكم. وهنا بقى حطيت له بقى حبة لبن، يعني بتخلي البانيه طري وجميل بصراحة يعني. لو جربت والله التتبيلة دي حلوة جدا. بس حطيت البانيه سيبته بقى يتبل شوية على ما اخلص اللي ورايا. في الاخر خالص هقليه بس هركنه بقى خلاص. هنا بقى البصلة اتشوحت، هنزل عليها بقى باللحمة. هقلبها بقى لما تاخد لون اللحمة يتغير. احط لها بقى ايه كبشتين كده قوطة. القوطة دي متسبكة، انا بسبكها يعني بجيب كمية مثلا قوطة، بجيب قفص قوطة واقعد بقى انضفه. بصراحة ما بقدرش اعمله في يوم واحد. بقعد بقى ايه انضفه واسبكه اعصره يعني واسبكه وبعدين اشيله في اكياس في الفريزر. بصوا هنا بقى حطيت لها ايه، حطيت لها بقى شوية فلفل اسود تاني وشوية بهارات مشكلة وشوية قرفة وماجي. دي بقى البطاطس اللي هنحشيها. انا بقى سبت اللحمه تتعصج على النار. بصوا هنا بقى قشرتها وقورتها زي ما انتم شايفين، بتبقى حلوه جدا بصراحه يعني احنا بنحبها قوي. طبعا في عزومات في اي حاجه بتبقى كويسه جدا بصراحه. بصوا هنا بقى بتقليها في زيت كتير كده. بصوا هنا اللحمه طفيت عليها والقوطه بتاعه تسبيكه المحشي طفيت عليها. هنا بقى البطاطس. بصوا هنا بقى حطيت ايه، حطيت حله فيها بصلايه متقطعه كده حتت عشان هسقي بيها الورق عنب يعني ما فيش شوربة، فعملت لها بقى كده. بصوا هي مية وقطعت فيها بصلاية وحطيت فيها بهارات مشكلة وفلفل اسود وملح وماجي وكبشتين قوطة. اللي انتوا شايفينه ده بقى التقوير اللي انا قورته من البطاطس. هنرميه؟ لا طبعا مش هنرميه. بحمره كده في الزيت وبرش عليه ملح وخلي العيال ياكلوه زي الشيبس كده. دي بقى الخضرة، ده بقى دونس. هحطه على اللحمة المفرومة وانا بحشي البطاطس. والخضرة الأولانية بتاعة المحشي قطعتها وغسلتها وحطيتها في مصفى الصفة. ده بقى بصوا جبت بقى الكبة، حطيت فيها ايه بصلاية كبيرة كده وحطيت لها التوابل كلها. وقرن فلفل حامي وبهارات مشكلة وملح وفلفل اسود وقرفة
باضربهم بانعمهم قوي وبركنهم على جنب، عشان لما اعمل اطبق المحشي على بعضه اسقط بقى البصله النيه دي ادلقيها على المحشي. يا لهوي على ريحه الخلطه وطعمتها وجمالها. البصلايه النيه دي هي عليها ملح وفلفل اسود وكمون وبهارات مشكله وقرفه وملح، تضربيهم لما تنعميهم خالص وقرن فلفل حامي، نعميهم خالص ريحته بتبقى خطيره. وهنا بقى قعدنا انا وماما حشينا المحشي. ودي بقى اللحمه المفرومه، حطيت عليها شويه بقدونس بقى من اللي انا مقطعاه، وحشيت البطاطس زي ما انتوا شايفين كده. هنا بقى سبت كام واحده اعملها معاكم. انت بقى البطاطس طبعا متحمره، بتحمريها بقى في الزيت وتطلعيها على صينيه تبرد، وبعدين اللحمه طبعا متعصجه وبتحطي بقى في قلبها شويه بقدونس في اللحمه. يعني ما تحطيش على اللحمه كلها، هو انقصي حبه لحمه في الطبق وحطي عليهم حبه البقدونس يخلصوا، وحطي حبه تاني لحمه من الحله لحد ما تخلصي كميه البطاطس. بس طبعا البطاطس دي بتبقى يا جماعه ايه، بتعوز بطاطس كتير، يعني ممكن الصينيه دي بتاخد 5 كيلو بطاطس، لان البطاطس بتقوريها وكده فما بتوزنش بعدها. هنا بقى جبت شويه قطع متسبكين من اللي انا سبتهم على النار فكوا، بحط عليهم شويه ميه وشويه ملح وشويه فلفل اسود وشويه بهارات مشكله، وبحط لها شويه زيت بس، وبقلبها بقى كويس كده زي ما انتوا شايفين كده. بقى جاهزه ان انا ارشها على وش البطاطس. هنا بقى لقيتها تقيله شويه فزودتها حبه ميه كمان بس، يعني رشرشيها كده على البطاطس وحطيها في الفرن تاخد وش بس. وهنا خلصنا بقى رص الورق العنب، يعني حشيناه كله. جبت بقى ليمونه قطعتها شرايح وحطيتها على الوش، مبحبش اضيف لها بصراحه حاجات كتير يعني. طبعا العيد اللي انا كنت عاملاه اللي هو الميه والبصله والقوطه وكده حطيته عليه. وهنا بقى كان فايت ده، كان عندي فلفل رومي وفات خلطه، فروحت حاشيه بقى فلفل رومي على قرنين فلفل حامي. وهنا بقى بص كان اتشرب كان جميل ازاي. بس هنا بقى ولعت على الزيت قلت اقلي البانيه، لان هنا بقى بنتي بصراحه كانت عايزه تساعد، فدخلت قالت لي يا ماما عايزه اعمل معاكي اي حاجه. قلت لها طب تعالي بقى اعملي البانيه في البقسماط الناعم. وهنا بقى بصوا طلعتها خدت وش كده حلوه جدا، والصوص بتاعها بقى اللي تحت ده بيبقى خطير. بصوا هنا بقى كنا عرفنا الاكل، وتعالوا اتفضلوا معانا وقلنا البانيه. بصوا بقى لونه جميل ازاي وبيبقى طري وحلو جدا. وهنا المحشي بصوا بقى الفلفل ده بقى اللي هو الرز اللي فاض، وانا حشيته كان عندي فلفل رومي في التلاجة فحشيت بقى، هنرمي يعني بقية الرز اكيد لا. وهنا بقى الورق العنب كان استوى. وهنا بقى شوية سلطة عملتهم يستاهلوا بقكم بصراحة الأكل يعني. تعالوا كلوا معانا. بصوا بقى هنا خلو، بصوا بقى الدخان كان جميل. وعايزة أقولك ما تنسيش الاشتراك في القناة، وباي.